خليك في بيتك. قصيدة زجلية بقلم عصام حسين السيد. بحق الكحول الإسيل اللي دور، بحق الكحول الإسيل اللي دور كفوفنا وهدومنا وجت كربونا، بحق الكلور المطهر العايق، بحق الكمامة ومري الصابون، وحق الجوانتي وغسل الخضار وشرب السوايل ومرش الليمون، بحق السعال اللي أصبح زبون، بحق الغطاس اللي صاحب سخونة، بحق السلام اللي أصبح إشارة وحبسة بيوتنا وحرة المؤونة، بحق الأطباء جنودنا البواسل، بحق الأطباء جنودنا البواسل وجيشنا اللي نازل يحارب كورونا، وشرطة برجولة تنظم حياتنا، وقائد محارب بحزم النوم ومرونة، وشرطة برجولة تنظم حياتنا، وقائد محارب بحزم المرونة، بحق اللي ماتوا، بحق اللي ماتوا وراحوا لأجلهم، بحق اللي فاتوا وحياتهم فتونة، رسالة وكاتبها لبنتي وأبويا، رسالة وكاتبها لبنتي وأبويا وأختي وأمي صاحبنا أخونا، تحمل تجلد، تحمل تجلد وافضل في بيتك، واحمي في ولادك بلاش الرعونة، بلادك بتنده فغير سلوكك، بلادك بتنده فغير سلوكك، بحبة كياسة وحبة عيون، عاداتنا القديمة نسيبها وضروري تضافر جهودنا وإيدنا الحنونة، دي أزمة وعبرة ودرس استفيد، وعيدوا القراية بتوبة ومصونة، هنلزم بيوتنا وندعي بضراعة، هنلزم بيوتنا وندعي بضراعة إله الخلايق وعنده المعونة، يفك الكروب يزيح المصايب يشيل البلاء وفيروس كورونا. قلمي عصام حسين السيد.